بسم الله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى. أعزائي طلبة الصف الثالث الأساسي، أولياء الأمور الكرام، متابعين الأعزاء، أهلا وسهلا بكم في درس من دروس العلوم. معكم المعلمة سائدة أبو بيضة من مدرسة العودة الأساسية المختلطة، مديرية تربية وتعليم يطا. قبل أن نبدأ في درسنا لهذا اليوم وهو سفينة الصحراء، نود أن نسترجع بعض المعلومات التي أخذناها في الدروس السابقة يا أعزائي. أسعد الله أوقاتك يا سيد فرفور. أوقاتك يا أستاذة. كيف حالك؟ الحمد لله. فرفور عزيزي، هل تتذكر مفهوم أخذناه في الدروس السابقة وتكرر معنا كثيرا؟ نعم، إنه التكيف. أحسنت يا عزيزي، إذن المفهوم هو التكيف. وهل لديك فكرة عن معنى التكيف؟ التكيف هو وجود صفات وتراكيب خاصة لدى الكائن الحي تمكنه من العيش في بيئته. أحسنت يا عزيزي، إذن التكيف هو وجود صفات خاصة لدى الكائن الحي تمكن هذا الكائن الحي من العيش في بيئته. لنأخذ بعض الأمثلة السابقة من دروسنا عن التكيف. ننظر سويا، لدينا سمكة، إذن نريد أن نعرف التكيف لدى السمكة الذي مكنها من العيش في البيئة المائية. بداية يا أعزائي، فلننظر إلى فم السمكة. فم السمكة دائما مفتوح، لماذا؟ أحسنتم يا أعزائي يا طلاب الصف الثالث، فم السمكة دائما مفتوح حتى يدخل الماء المداوم فيه الأكسجين، وهذا الماء ينتقل إلى الخياشيم. ما وظيفة الخياشيم؟ أحسنتم، الخياشيم تقوم على فصل الأكسجين من الماء وطرح الماء إلى خارج جسم السمكة، ولها غطاء، هذا الغطاء يغلق ويفتح باستمرار. وهناك صفات في السمكة تمكنها من السباحة في الماء. أولاً شكلها الانسيابي، ثانياً لها زعنفة طويلة وهي الذيل، لها زعانف جانبية، هذه الزعانف وهذا الذيل وهذا الشكل الانسيابي يمكنها من السباحة في الماء. إذن يا أعزائي، هذا التكيف لدى السمكة. نأخذ تكيف آخر عند الخروف. في الصورة التي أمامنا خروف. أين يعيش الخروف؟ أحسنتم يا أعزائي، إذن الخروف يعيش في بيئة المراعي. وما هي التكيفات لدى هذا الخروف الذي أمامنا في الصورة؟ نعم، أحسنتم. أولا الصوف، إذن الصوف لدى الخروف يمكنه من العيش في بيئة المراعي. وظيفة هذا الصوف؟ نعم، إذن وظيفة هذا الصوف حماية الخروف من حرارة الشمس المرتفعة صيفاً وبرودة الشتاء القارسة شتاءً. ولديه أسنان عريضة، هذه الأسنان تعمل على تقطيع الأعشاب والحشائش وتقطيع الحبوب. وله أقدام تسمى حوافر، هذه الأرجل لدى الخروف تمكنه من السير على اليابسة وهي مقسومة من المنتصف. نأخذ تكيف آخر وهو التكيف عند الطيور. نلاحظ في الصورة التالية عقاب، حمامة، بلبل، بطة، عصفور، نقار خشب. كل هذه الطيور التي أخذناها في الدرس السابق هي طيور مختلفة في التكيف. هناك تكيفات عديدة لدى الطيور، نود اليوم أن نتحدث عن تكيف واحد من هذه التكيفات، ألا وهي أرجل الطيور. انظر إلى البطة، انظروا معي جميعا إلى البطة. ما هو تكيف في أرجل البطة؟ أحسنتم، هناك غشاء دقيق في رجل البطة. ما وظيفة هذا الغشاء؟ أحسنتم، هذا الغشاء يساعد البطة على السباحة. فلننظر إلى العقاب. رجل العقاب لديها تكيف آخر، ما هو؟ أحسنتم، هناك مخالب قوية يقتضب العقاب من خلالها على فريسته، تستطيع
يستطيع يقام افتراس ومسك الفريسة من خلال هذه المخارج القوية. وهناك تكيفات أخرى كثيرة أخذناها في الدرس السابق، والآن ننتقل إلى درسنا وهو سفينة الصحراء. درس سفينة الصحراء عنوان جميل وجذاب، ولكن ماذا نعني بسفينة الصحراء؟ إليكم هذا اللغز يا أعزائي حتى نستطيع معرفة هذا الكائن الذي يسمى سفينة الصحراء. هذا اللغز هو حيوان أليف يسير في الصحراء بالحمل والأعباء، يختزن الطعام، يساعد الأنام، ويحمل الأثقال ويحقق الآمال. هل عرفتموه؟ أجل، إذا هو الجمل، هذا الكائن الجميل، هذا الكائن الأنيق. الجمل هو سفينة الصحراء. انظروا يا أعزائي إلى هذا الجمل، كم رجلا للجمل؟ كم رجلا؟ أحسنتم، له 4 أرجل. والآن يا أعزائي لنجد لدينا 3 جمال، ونريد أن نجد أرجل تلك الجمال. 3 جمال، جملة الضرب المناسبة حتى نجد أرجل الجمال. 3 جمال ضرب 4 أرجل ويساوي 12 رجلا. أحسنتم، إذا جملة الضرب هي 3 جمال ضرب 4 أرجل يساوي 12 رجلا. أعزائي هذا الجمل مفرد، جمع كلمة جمل جمال. أحسنتم، إذا جمل جمعها جمال، جمع كلمة جمل جمال. أحسنتم يا أعزائي. والآن نحدد أهداف الدرس التي نريد أن نتحدث عنه اليوم. أولا أن نستنتج الصفات التي ساعدت الجمل بأن يلقب سفينة الصحراء. هناك صفات ساعدت الجمل حتى يلقب بسفينة الصحراء. الهدف الثاني أن نصف التكيفات لدى الجمل للعيش في البيئة الصحراوية. هناك تكيفات ساعدت الجمل للعيش في البيئة الصحراوية. والآن أترككم مع هذا المقطع الفيديو. عرف الجمل بقدرته على التكيف بشكل استثنائي مع المناخ الحار والقاسي في البيئة الصحراوية، ما يمكنه من تحمل فترات جفاف ممتدة فيها والبقاء على قيد الحياة بدون طعام أو ماء لفترات طويلة، وما جعل منه أحد أكثر الحيوانات الهجينة فائدة للمجتمعات البشرية في تلك البيئة، وخلق له فيها شعبية ومكانة عالية ومستحقة. فما هو السر وراء تلك القدرة الفريدة للجمال؟ العلم نور. يمتلك الجمل عدة مزايا في تركيبه البيولوجي تمكنه من الحفاظ على الماء وتقليل استهلاكه بدرجة كبيرة. أحدها هي مقدرته الفريدة على تخزين الماء في بطانة المعدة وتخزين الدهون في السنام، ما يمكنه من استخدام هذه المخازن من الماء والطاقة في أوقات الحاجة. كما يتميز الجمل أنه لا يعرق بسهولة، فجسمه لا يبدأ بالتعرق وفقدان الماء إلا إذا ارتفعت درجة حرارة الجو عن 42 درجة مئوية، وطريقه إلى ذلك هي قدرته الفريدة على رفع درجة حرارة جسمه نهارا إلى درجة تقترب من 42 درجة مئوية، مما يتماشى مع حرارة الجو المحيط، وفقط في حالة تعدي درجة الحرارة ذلك يبدأ حينها بإفراز العرق ليلطف درجة حرارة جسمه. ولكن حتى حين يبدأ بإفراز العرق وخسارة الماء فإن لديه ميكانيكية فريدة للتقليل من تلك الخسارة، فعند إفرازه للعرق يقوم شعره بالانتصاب، ما يسمح بتبخر العرق من الجلد إلى الجو مباشرة دون حدوث بلل للشعر، وهو بذلك يوفر على نفسه الكثير من الماء اللازم لبلل الشعر. كما يمتلك هذا الحيوان الفريد القدرة على شرب الماء المالح،
حيث أن الكلى لديه قادرة على تخليصه من تلك الأملاح الموجودة فيها وتحويلها لماء صاف صالح للاستهلاك. وحين يقع الجمل على الماء فإن بمقدرته الشرب بغزالة لكميات تصل إلى حوالي 18 لترا في حالة عطشه دون أن يتأثر نظامه البيولوجي الداخلي. فكرات الدم لدى الجمل بيضاوية وليست كروية مثل باقي الحيوانات، وحين تمتلئ بالماء تنتفخ وتصبح كروية بدون أن تتضرر أو يتعطل عملها. طريقة أخرى يستطيع فيها الجمل توفير الماء في حالة نقصانه هي احتفاظه بالبول في المثانة طالما أنه بحاجة إلى الماء، حيث يقوم الدم بامتصاص البول مرة أخرى ودفعه إلى المعدة لتقوم البكتيريا الموجودة فيها بتحويله إلى بروتين وماء. ولأن في الجمل تركيب خاص فهو مجعد وكبير من الداخل فيعمل عمل مكثفات التكييف، حيث يكثف بخار الماء الخارجي مع هواء الزفير فيتخلص من ثاني أكسيد الكربون ويحتفظ ببخار الماء المكثف بداخل تجويف الأنف، وبذلك يكون هو الحيوان الوحيد القادر على استعادة الماء الموجود في أنفاسه. وما يساعد الجمل أيضا على تحمل البيئة الصحراوية الصعبة أقدامه العريضة والمبطنة، فهي مهيئة للمشي بثبات على تربة الرملية غير الصلبة والحيلولة دون غوصه في الرمال، ما يقلل من عملية المقاومة أثناء المشي. وفوق كل ذلك فإن الجمال تتميز بالبساطة الشديدة في طعامها، حيث تستهلك أي شيء بداية من الأعشاب الخضراء وصولا إلى الأشواك الصحراوية، ما ينوع من مصادرها الغذائية ويسهل عليها عملية الوصول إليه. إن أعجبك هذا الفيديو، والآن يا أعزائي سبحان الخالق المصور الذي أحسن خلقه، بعد استماعنا لهذا الفيديو فنجيب يا أبطال على هذه الأسئلة. اكتب اسم الحيوان الذي سمعنا عنه في هذا الفيديو ما هو؟ إذا أحسنتم، إنه الجمل، وهو لدينا في هذه الصورة. إذا الجمل الحيوان الذي يوجد لدينا في هذه الصورة. دعونا نصف الحيوان في الصورة الموجودة لدينا. ماذا يغطي جسمه؟ إذا يغطي جسمه الوبر. أحسنتم. ما أهمية هذا الوبر لدى الجمل؟ ما هي فائدة هذا الوبر؟ نعم، يساعده في الحماية من برد والحر. دائما الصحراء في الشتاء في الليل تكون باردة برد قارس، وفي النهار حار شديد، وهذا الوبر يساعده في الحماية من البرد ليلا ومن الحار نهارا. ما الذي يساعده في السير على الرمال؟ إذا الخف. أحسنتم. أين يختزن الطعام هذا الجمل؟ يختزنه في السنام. إذا يختزن طعامه في السنام. أحسنتم. وهذه صورة أخرى لهذا الجمل، فلننظر إليها سويا. هناك تكيفات نريد أن نتحدث عنها سويا. أولا وبر، تحدثنا عنه سابقا، يغطي جسم الجمل الوبر. أيضا البطن، لديها بطن كبير تحتفظ في الماء داخله. وأيضا يا أعزائي شفة مشقوقة. لماذا يوجد الجمل شفة مشقوقة؟ ما وظيفة هذه الشفة المشقوقة؟ أحسنتم، لأكل الشوك. كما نعلم أن الصحراء تحتوي على نباتات شوكية، وحتى يستطيع الجمل أكلها يحتاج إلى شفة مشقوقة. وأيضا السنام، انظروا معي إلى هذا الجزء البارز من الجمل، إنه السنام يحتفظ بكميات الطعام داخله، يستطيع أن يخزن الطعام فترات طويلة داخل هذا السنام. فلننظر إلى أقدام الجمل. لديه، أحسنتم، لديه خف. هذا الجمل لديه خف. ما وظيفة الخف العريض لدى الجمل؟ وظيفة الخف العريض، أحسنتم، تساعده في السير على رمال الصحراء.
لو كانت أرجله مثل أرجل الخراف لما استطاع السير في الصحراء. فسبحان الخالق المصور الذي منحه خفا عريضا حتى لا يغرز في الرمال. والآن دعونا نكمل هذا الجدول كيف تكيف الجمل في العيش في الصحراء. أولا الوبر كما قلنا سابقا يحميه من البرد والحر. بطن كبير كما قلنا أيضا يخزن فيه الماء. أما السنام يخزن فيه الطعام. الخف يساعده في المشي على الرمال. شفة مشقوقة تساعده في أكل الأشواك. أحسنتم يا أعزائي. برأيكم في سؤالنا الأخير لدرس هذا اليوم، السؤال المهم: لماذا سمي الجمل بسفينة الصحراء؟ لماذا؟ أحسنتم، سمي الجمل بسفينة الصحراء لأنه يصبر على الجوع والعطش الشديدين. إذا الجمل يسمى بسفينة الصحراء لقدرته على الصبر على الجوع